مشى. بلاتي واحد الدقيقة، حتى كي درنا توصلنا لهنا. كلشي بدا بواحد الصباح اللي عادي، انفاق فيه بوخنشه كأي نهار، حك فيه سنانو، غسل وجهو ودار المسائل ديالو باش يوجد راسو وبدا نهار. صباح الخير. بوخنشه كل نهار كيدوز من نفس الطريق، كيشوف نفس الحيوطه وكيتلاقى بنفس الناس. واه Free Palestine مساكن ديما فلسطين. من بين الناس اللي كيتلاقى معاهم يوميا هو مصطفى العساس، وما يمكنش يدوز بلا ما يسلم عليه. ماشي لاباس مصطفى عساس والخدمة ديالو يحيي الطوموبيلات الماطر وحتى بنادم مرة مرة. وبشكليط هي وندايش، يقدر يزقل اي حاجة ولكن عمره يفلت ليه واحد خارج. واخا وكاك مصطفى الرجولة، عندك خلاص ما عندكش هاني شي مرة اخرى. مرحبا عم تسال كل خير. Alors direction l'école. ابراهيم داير الطوموبيل دارو مع الادوات المدرسية وما يمكنش شي نهار يمشي يقرا بلا بها، وهادشي اللي مخلي الدراري كاملين معاشرين معاه. العز صافي انا سلمت عليه، فاش غادي نكون خارج غادي نلصق فيه ضروري وصل. رايان ولا خاصني نقول رايان القراي، واخا كيدخل هو الاخر القسم ديما كيجي هو الاول، وبطبيعة الحال مرضي مهمته. واي انت غتسال الحصة الوليدة. وليدي الغدا واجد، حنا كنتسناو. خديجة ربة بيت وهي ام رايان، عندها جوج ولاد ولكن الصغير فيهم في 10، ديما الغدا في الوقت والطياب ديالها يا سلام، واخا مرة مرة كتحرق الخبز. ما نبغي نخرج نلعب كورة. عسير تخرج ما تعطلش. حمزة هو الدري اللي قلت لكم فيه 10 وكيطير وكيموت على الكورة، الشعار ديالو واحد، لا ما جاتش بالقلم غتجيب القدم. خالد من قبيلة وحنا كنتسناو فيه، هو اللي قال عليه بوقال اختو فصيقه كيمشي يجيب سرقه. فاش كان صغير ما كانش الحلم ديالو يولي طبيب، كان باغي يولي business، وفاش كبر تقدر تقول قدر يحقق الحلم ديالو. مشى التليفون عشيري، يعني دابا ربي يعوضك. اللي خصك تعرف من هادشي كامل هو ان كل واحد في هاد الحياة كيشوفها بطريقة وحده اللي هي المنظور ديالو. هنا فين غيجي دور برنامج الحياة اللي فيه غنعيش مع واحد الشخص اللي عايش معنا في نفس المجتمع الحياة ديالو، وغادي نشوفوها بالمنظور ديالو. واهم حاجة هو ان هادشي غادي يكون بدون تمثيل او اي تصنع، وكثر من هادشي غادي يكون بودكاست الحياة اللي فيه غادي نتعرفوا اكثر وبشكل شخصي على الضيف ديالنا. داكشي علاش خلي معاك abonné وتسنى الحلقات وما تكونش اناني، خليك زوين و partager مع عشرانك. مشاك التليفون طردي كاع، داكشي علاش جبت لك.